السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحببي الله في قناتكم مدونة حبيب لمعلومات، لا تنسى اشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلك كل جديد. إن شاء الله في هذا الفيديو نتعلموا كيفاش تداول العملات الرقمية مشفرة على تطبيق Sweat Wallet أو Sweatcoin، كيفاش نزيدوا الأرباح نتاع النقاط ولا نزيدوا أرباح نتاع الدولار. ان شاء الله في هذا الفيديو خوتي عندنا قناة الثانية هي تداول عملات الرقمية المشفرة خاصة بتطبيق Sweat Wallet، كيفاش تسحب، كيفاش تخرج دراهمك، كيفاش تحول من دولار الى دينار جزائري. مهم تجدون كاع جميع الفيديوهات كاملين، كل فيديو وعنده مهمة نتاعو، كل فيديو وحساب حساب النقاط وحساب العمولات. المهم فايدة حاصول خوتي. درك حنايا نحوسو نربحو النقاط ولا الدولار بدون المشي. خوتي فهموني مليح، اسمعوني مليح، تفرجوا هذا الفيديو تفهم جيدا. خوتي شوف نهبطوا لتحت، شوف نهبطوا لتحت هنايا. انا واش اني داير؟ انا راني داير 100 نقطة ديها البيع، 100 نقطة ب0.19 دولار، معناها مش لاحقة حتى نص دولار. فهمتوا خوتي؟ معناها 100 دولار، عفوا 100 نقطة Sweatcoin ب0.019، معناها 100 نقطة شحال تعطيني هنايا؟ المجموع تعطيني 1.90 دولار، معناها تقريبا قول 2 دولار، معناها بدراهمنا 40,000. فهمتوا خوتي؟ 100 دولار. دوك انا نخليها حتى يطلع السعر نتاعها، دوك راه 0.017 عفوا خوتي، هنا توصل الى 0.019 هنا بلا 7 هنا 19 اوتوماتيكيا يتباع direct، تباع لي تجيني هنا في الرصيد هنايا في ال USDT هذا الرصيد تاع الدولار. فهمتوا خوتي؟ دوك نعطيكم خوتي سبيل المثال، انا دركا راه يدير 0.017 وانا عندي خوتي ها هي، انا عندي 800 نقطة. هايوا فهمتوا خوتي؟ ايوا سبيل المثال دركا نديرو حنايا 100 نقطة. خوتي قبل ما تبيع خوتي تاكدوا هنايا الحد، معناها الحد تاع دركا، معناها الحد هو يطلع، هو يبيع اوتوماتيكيا تلقائيا direct، تعطيله شحال السومه، شحال السعر direct، يطلع بهذا السعر. مثلا نديرو حنايا 100 Sweatcoin، نديرو 0.0 مثال 19 بهذه الطريقة شو تعطينا. فهمتوا خوتي؟ ايوا مثال نديرو مثال نديرو 0، نديرو 30 دولار، معناتها يوصل 30 دولار. فهمتوا خوتي؟ ها 30 دولار. فهمتوا خوتي؟ انت واش دير؟ دير البيع نهار يوصل نص دولار، يوصل 0.30 دولار تلقائيا يبيع الروح direct. اي الحق هذا العدد نتاع 30.30 دولار direct يبيع الروح، direct يبيع الروح. كيما راني داير درك انايا خوتي، هي راني داير هنايا كيما قلنا 100 Sweatcoin عفوا واحد، قال لك واحد Sweatcoin 0.019. انا دركا العدد نتاع 0.017. فهمتوا خوتي؟ دوك هنايا بلاصة 7 يلحق ولا يوصل 0.19 تلقائيا يبيع direct، كاع ما يستناش، كاع ما يستناكش، direct يبيع، direct يبيع. دوك يلعب في هذا العدد، وهذا السعر تاع 0.019 يوصل يلحق هنا يا خوتي direct، عفوا direct يبيع. يزيدوا لي نقاط، نربح بالك نربح 100 نقطة، بالك 50 نقطة، بالك 20 نقطة. فهمتوا خوتي؟ هاي كل ما تزيد نقاط عندك نتايا، كل نقاط تزيدهم. دوك خوتي فهموني مليح، دوك نبسطها لكم مليح خوتي، ما عليه خوتي تبعني مليح. نديرو هذه، ما نديروش السوق، نديرو هذه سبيل المثال. انت دوك تحس تبيع معنا 0.0 نقولو 19. بهذه الطريقة عندنا 1000. فهمتوا خوتي؟ 1000. ايوا فهموني مليح خوتي. درك انايا انا عندي 1000 نقطة، 1000 نقطة تاع Sweatcoin. ايوا ما عليه خوتي. شفتوا هنايا، شوف قال لك 0.017 خوتي، هنا نديروها 17. شوف ها ينقص العدد، تولي عندي 17 دولار. دوكا ندير هنايا 19 خوتي، 19 ها 19 دولار. فهمتوا خوتي؟ ايوا دوكا راني بعت، درك خلاص راني فيت. درك في الشراء واش ندير هنايا؟ واش ندير الشراء؟ نهار يكون هابط السعر نتاع ال Sweatcoin نشري. واش ندير؟ نحس ندير اوتوماتيكيا تلقائيا، ندير 0.0، نديرو حنايا 17، نديرو حنا مثال 16، ونديرو هنا 1000 بهذه السومة. فهمتوا خوتي؟ بهذه السومة صافي خوتي. شحال ربحت؟ صافي ربحت 3 دولار. فهمتوا خوتي؟ يعني ربحت 3 دولار بهذه الطريقة. دائما شوفوا هذا، دائما السعر هذا، دائما شوف إلا لقيتو خوتي طالع بيع، إلا لقيتو هابط اشري. فهمتي؟ فهمتوا خوتي؟ هاي ودائما ديروا هذه السوق تاع دركا، معنا دركا تشري، نتوما ديروا هذه تريقلوا على من مثال على 17 بهذه الطريقة خوتي. دي هنا شحال عندك؟ مثال عندك 100 نقطة، هي ديك 1.7 دولار. ومثال هنا تبيع، مثال خوتي تبيع هنايا، مثال تبيع 2 دولار ولا 3 دولار، معناها تبيع مثال خوتي استناوني، سبيل مثال نبيع 30 دولار، 0.30 دولار خوتي. ها هي 100 نقطة تجيك 30 دولار، معناها بدراهمنا رايحة تقريبا نقول 400، 450، 460. فهمتوا خوتي؟ 100 نقطة. فهمتوا خوتي؟ هاي كل ما تزيد هنا تزيد، مثال نديرو حنا 40، ها عطاتك 40 دولار، معنا بدراهمنا تسمى رايحة ل 800، 850. فهمتوا خوتي؟ مثال نديروها 50، ها مليون، مليون و200، مليون و100، مليون و300. فهمتوا خوتي؟ كل ما تزيد هي السعر نتاعها اكثر فايدة، كل ما تزيد السعر نتاع Sweatcoin، كل ما تزيد السعر تاع Sweatcoin اكثر فايدة. مثال نقولوا راه في 90، نقولوا حنايا 0.0.90 دولار، 0.0.90 دولار تعطيك 90 دولار، معناه 1 دولار تعطي لك 100 دولار. خوتي نجي نحولها 100 دولار تعطينا 2 ملايين و100 حتى 2 ملايين و200 في 100 نقطة تساوي 100 دولار. نجي نحولها بالدينار الجزائري خوتي حوالي بين 2 ملايين حتى 2 ملايين و200 حتى 2 ملايين و300 حسب السوق كما قلنا. فهمتوا خوتي؟ هذه الطريقة دائما خوتي ريقلوها. مثال انت عندك مثال عندك 800 نقطة ولا 1000 نقطة خوتي، واش دير؟ عفوا، مثال انت عندك 100 نقطة، انت مثال عندك 1000 نقطة ولا 100 نقطة، مثال عندك 100 نقطة، حنا ندير سبيل المثال عندك 100 نقطة، واش ندير؟ نكتب هنا 100 نقطة، عفوا 100 نقطة، ها هي 100 نقطة. هنا واش ندير السعر؟ انا ندير السعر 0 فاصل نديرو حنايا 19. ها هي تجيك 19 دولار. دوكا هو دير نتايا البيع، نهار يلحق بهذا العدد 0 فاصل استنى 0، ايوه استنى خوتي، فاصل 0 19. نهار يلحق هذا العدد بيع اخوتي. دوك ندير هنا 1000 عطاتك 19. فهمتو خوتي؟ فهمتو خوتي؟ ايوه نهار يلحق 0.019 يبيع تلقائيا اوتوماتيكيا، يبيع الروح direct. فهمتو خوتي؟ هذه طريقة. ويا خوتي احسن ويا افضل، هي من 1000 دولار خير، من 1000 دولار فيها الفايدة، 100 دولار 100 نقطة ما فيهاش، هي من 1000 دولار واطلع فيها الفايدة. دوكا راه هابط خوتي، دوكا اشري اللي عنده دراهم يشري دركا ويريقلو، يخليه يديروا على مثال، نقولوا احنا مثال راه في دركا راه 0.017. انت تبيع شحال تبيع؟ تبيع مثال هنايا ديرو 0.020، تعطيك 20 دولار تخليه، ونهار يهبط تا دير هنايا، نهار يهبط واش دير؟ دير 17، هاي 1000 ها 17 راك في الفايدة. ونهار يهبط، نهار يطلع بيع، ونهار يهبط. وهذه هي جمع النقاط بدون أي مشي. خوتي عجبكم هذا الفيديو، لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلك كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.